نصايبوها لك سور كوموند. راه كيف ما كتعرفي حنا راه مختصين في صناعه وبيع الذهب، دونك حنا راه عندنا لاتولي ديالنا تنخدموا لي زارتيكل. الموديل اللي بغيتي نقدروا نصايبوه لك. دونك ابخي غادي نشوفوا معكم هاد لاباغ هذا اللي تيجي هكا على هاد الشكل، حتى هو اونور جون، تيجي فيه هاد الموتيف هذا من الفوق هكا طويل شويه سيرتي بالحجر. بالنسبه للثمن ديال هاد الخاتم هذا 1400 درهم. فوالا كيفاش كيجي في اللبسه ديالو. دونك 1400 درهم هو الثمن ديال هاد الخاتم هذا. ابخي عندنا هاد الخاتم هذا سوليتير اللي تيجي على هاد الشكل اونور بلون، فيه هاد الحجره هادي تجي كاري وسامبل من الجناب. فوالا لا ليونس ديالو كيفاش تيجي عريض. وكاين حتى هاد لاباغ دومي اليونس اللي تيجي فيه هكا هاد 7 الحجيرات من الفوق كاري. فوالا لا ليونس ديالو تا هو كيفاش تيجي. دونك هادو تيقدروا يتمشاو بجوج مع بعضياتهم ويعطيونا ان باغ مارياج. دونك انا غادي نحاول نلبسو باش تشوفوا كيفاش تيجي في الشكل ديالو. فوالا السوليتير كيفاش كيجي بوحديتو، انا كبير عليا شويه في القياس. فوالا كيفاش تيجي. بالنسبه للثمن ديال هذا الخاتم السوليتير هذا 2200 درهم. غنوريكم دومي اليونس تا هو كيفاش كيجي بوحديتو عاد باش نلبسهم بجوج. فوالا دومي اليونس تيجي تا هو هكا على هذا الشكل، الثمن ديالو 3700 درهم. فوالا كيفاش تيجي، وعاد بجوج بهم تيجيو زوينين في اللبسه. فوالا دونك الثمن ديالهم بجوج 5900 درهم. دونك كيف ما قلنا السوليتير 2200 درهم والدومي اليونس 3700 درهم. دونك الثمن ديالهم بجوج 5900 درهم. فوالا الا عجبكم الموديل وكنتو انتريسي بيه غير ديروا ليه سكرين. وبالنسبه لدومي اليونس راه كاين ديال 5 الحجرات اولا 6، هذا راه تيجي فيه 7 الحجرات، كيجي تيلمون داير على 7 كامل. دونك كيف ما قلت لكم الثمن ديالهم بجوج 5900 درهم. ابخي عندنا هاد لي بغاسلي هادو اللي تيجيو هكا مفتولين كيف ما تنقولوا ليهم، تيجيو جوج، هاد جوج تيجيو اونور جون وهاد الوسطاني تيجي اونور بلون. فوالا الموديل ديالهم غنحاول نصغر واحد باش تشوفوا الموديل ديالو. فوالا كيفاش تيجيو سامبل من الداخل، لا فورم ديالهم اوفال والفيرميتور ديالهم كتجي هكا من الجنب، تيجي فيهم حتى هما هاد الويت هذا. فوالا دونك غير باش تشوفوا الخدمه ديالهم كيفاش تجي. وبالنسبه للثمن ديال هاد لي 3 بغاسلي هادو فهو 19000 درهم، باسكو فريمون تقالين في لو بوا ديالهم، تيجيو عامرين. دونك كيف ما قلت لكم الثمن ديال هاد لي 3 بغاسلي 19000 درهم. فوالا الا عجبكم الموديل وكنتو انتريسي بيه ولا بغيتو نخدمو لكم سور كوموند، ما عليكم غير ديروا ليه سكرين وابري كونتاكتيونا في الخاص. دونك فوالا كيفاش تيجيو، فريمون تيجيو حلوين في اللبسه ديالهم. بالنسبه للناس اللي تيبغيو هكا دي تروك سامبل يقدر يتلبس غير واحد في اليد اولا غير جوج. دونك على حسب نتوما كيبقى لكم لو شوا. ابري كاينه عندنا هاد البغاسلي هذا، هاد البغاسلي اللي تيجي هكا بلدي سيرتي روزاس وهكا تيجي الذهب ديالو احمر. فوالا الموديل ديالو كيفاش تيجي، وتيجي منقوش من الداخل ديالو من اللور وسيرتي روزاس كيف ما قلت لكم. هاد الحجيرات هادو راه سي دي فغي روزاس. فوالا لا بريونس ديالو كيفاش تيبان، انا كنحاول نحركو باش يبان لكم الموديل ديالو. وحتى هو الفيرميتور ديالو كتجي هكا من الجنب.
فوالا الويت ديالو. فوالا كيفاش كيجي مغلف حتى من الداخل. دونك انا حاولت نحلو غير باش تشوفوا الخدمه ديالو من الداخل. دونك كله كيجي مغلف. فوالا الخدمه ولا فينيسيون ديالو كيف ما قلت لكم، الحجر باش مسيرتي راه سي دي فغي غوزاس. وكاين حتى لا باغ ديالو اللي كيتماشى معاه. فوالا غادي نحاول نلبسو باش تشوفوا الموديل ديالو. فوالا لا باغ ديالو تا هو تيجيو فيه هاد الحجرات هادو من الفوق، تيجي حتى هو منقوش، ولا ليونس ديالو تيجي عريض. فوالا تيجي حتى هو عريض، ولوغ ديالهم غوز. فوالا كيفاش تيجيو بجوج بهم تيمشيو اونصومبل. فريمون تيجيو حلوين في اللبسه ديالهم. دونك بالنسبه للثمن ديال البغاسلي 10500 درهم. كيف ما قلت لكم راه الخدمه ديالو متقون وتيجي ثقيل شويه في لو بوا ديالو. وعاد لي غوزاس كيف ما كتعرفوا تيكون البري ديالهم شويه طالع. ولو بري ديال لا باغ 3300 3300 درهم. دونك كيف ما قلت لكم البراسلي 10500 ولا باغ 3300. دونك الا عجبكم الموديل ما عليكم غير ديروا ليه سكرين، اولا كنتو انتريسي بيه وبغيتو نصايبوه لكم في قياسكم، مرحبا ان شاء الله افيك غون بليزير. دونك كيف ما قلت البغاسلي 10500 ولا باغ 3300. لاله الهام بري د لاشين اللي لابسه. لاله الهام بالنسبه للبري ديال هاد لاشين هادي فهو 3000 درهم. كيف ما كتشوفي تيجيو فيها هكا هاد القليبات هادو، وحده عامره ووحده خاويه، وتيجيو شويه ثقالين في لو بوا ديالهم. دونك الثمن ديالها 3000 و 3000 درهم. دونك الثمن ديال هاد لاشين هادي 3000 درهم. دونك كيف ما قلت لكم الثمن ديال البغاسلي 10500 والثمن ديال الخاتم 3300. ابري شنو مازال لينا؟ ابري عندنا هاد لي بوكل هادو اللي تيجيو هكا اون نور بلون. فوالا الموديل ديالهم. فوالا كيفاش تيجيو. فوالا الموديل ديالهم تيجي فيهم هاد لي تروك هذا من الفوق غون اللي تيجي لاصق على الودن، تيجي هكا سيرتي وفيه هاد الشنيفات هادو من الجناب. وابري تتجي فيه هاد الجوهره هادي، وغادي تيجيو هكا طوالين في اللبسه ديالهم. ولتحت بحال هاد لو طرو هذا تيجي عاوتاني هنايا لتحت تيجي شويه كبيبر، وهنايا تيجي فيه هاد الموتيف هذا اللي تيجي هكا كله سيرتي. وبالنسبه للفيرموار ديالهم حتى هو تيجي لهذا الشكل، هاد لي بوسوار. دونك فوالا الموديل ديال لي بوكل كيفاش تيجي. غادي نحاول نهزهم بجوج. دونك فوالا كيفاش تيجيو في الموديل ديالهم. الا عجبكم هاد لي بوكل ما عليكم غير ديروا ليه سكرين. ميرسي اختي. مرحبا لاله الهام، مرحبا بك معنا. دونك الثمن ديال هاد لي بوكل هادو 3900 درهم. اعتذر، الثمن ديال هاد الحلقات هادو 9000 درهم، باسكو فريمون تقالين شويه في لو بوا ديالهم، داكشي علاش. الثمن ديال هاد لي بوكل كيف ما قلت لكم 9000 درهم. الا عجبكم الموديل ما عليكم غير ديروا ليه سكرين. ابري عندنا ان اوتر موديل اللي تيجي اون نور جون. فوالا كيفاش تيجي. دونك غادي نحاول غير نهز غير وحده باش. فوالا كيجيو فيها هكا هاد لي كارو هادو سيرتي غادي تيجيو هكا صغارين، والفيرموار ديالهم تيجي على هاد الشكل. فوالا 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 كيفاش تيجيو في اللبسه ديالهم. دونك بالنسبه للثمن ديال هاد لي بوكل هذا هو اللي 3900 درهم.
دونك 3900 درهم. هاد لي بوكل هادو اللي تيجيو هكا اون نور جون. فوالا الموديل ديالهم كيفاش تيجي. دونك الا عجبكم الموديل وكنتو انتريسي بيه غير ديروا ليه سكرين وابري كونتاكتيونا في الخاص. لالا وسيله سيتي بلي براسلي اللي في يديك بري. اييه لالا وسيله مرحبا. دونك بالنسبه للثمن ديال هاد لي براسلي اللي انا لابسه في يدي، فوالا كيف ما كتشوفوا لالا انا ديجا لابسه البراسلي ديال الفيس اللي اون نور جون، وهاد الكلو اللي تيجي اون نور بلون، وهاد الفين كليف اللي تيجي بالغوز. كيف ما قلت قبل هاد لي براسلي هادو راه حنا تنخدموهم سيغ كوموند على حساب البودجي ديالكم وعلى حساب القياسات ديالكم وفي الغراماج اللي بغيتو. دونك بالنسبه للبراسليت الفيس الثمن ديالو 7200 درهم، وبالنسبه للبراسلي ديال لو كلو الثمن ديالو 8200 درهم، وبالنسبه للبراسلي الفان كليف الثمن ديالو 8400 درهم. دونك فوالا لالا لي براسلي كيفاش تيجيو في اللبسه ديالهم. وكيف ما قلت لك قبل راه هادو تنخدموهم سيغ كوموند على حساب البيدجي اللي بغيتي، مي هما نورمالمون لو بري ديالهم تيبدا ا بارتير دو 4500 5000 وانتي طالعه على حساب الغراماج اللي بغيتي. ونخدموهم فلور روز فلور جون فلور بلون على حساب لو شوا ديالك. دونك كيف ما قلت لك الفيس 7200، الكلو 8200 والفان كليف 8400. ابري عندنا هاد لي بوكل هادو اللي تيجيو اون نور روز، سي ان موديل رافينيتي. فوالا كيفاش تيجيو. فوالا كيفاش تيجيو في اللبسه ديالهم. تيجيو هكا سيرتي كاملين. هاد لي تروك هذا الصغير اللي تيجي هكا سو فورم دو بيراميد تيجي لاصق على الودن، وهنايا هاد لاغوت هادي، ولتحت هاد لابارتي هادي تجي حتى هي سيرتي. دونك الموديل ديالهم تيجيو اون نور روز. وبالنسبه للفيرميتور ديالهم تجي على هاد الشكل هذا. فوالا هادي هكا. دونك بالنسبه للثمن ديال هاد لي بوكل هادو 3700 درهم. فوالا الا عجبكم الموديل ديروا ليه سكرين. دونك الثمن ديالهم كيف ما قلت لكم 3700 درهم. فوالا كيفاش تيجيو بجوج بيهم. السلام الله يخليك. السلسله اللي في عنقك بشحال؟ اييه هذا لا فوزيه، مرحبا بك معنا بعدا في اللايف. بالنسبه للسلسله اللي في عنقي كيف ما كتشوفي فوالا الموديل ديالها كيفاش تيجيو هاد القليبات هادو تالمو معمرين لوكو. تجي وحده سامبل وحده عامره وحده خاويه. وبالنسبه للثمن ديالها 3000 درهم. حيت هاد القليبات هادو اللي تيجيو هكا مسدودين تيجيو شويه ثقالين في لو بوا ديالهم، وحتى في ليبيسور ديالهم تيجيو شويه عراضين. داكشي علاش دونك الكوليه كامل تيجي شويه ثقيل في لو بوا ديالو. الثمن ديالها 3000 درهم. مرحبا بك لاله فوزيه وشكرا بزاف على الكومونتير ديالك. ابري غادي ندوزو دابا لي تروك البلدي. من بعد ما شفنا البغاسلي ولا باغ ديال لي روزاس، دابا غادي نكملو في لي تروك البلديين هكا ديال الحضور. وكنتمنى انهم يعجبوكم. دونك عندنا هاد لونسامبل هذا اللي تيجي فيه لاشين بوندونتيف ولي بوكل. تيجيو هكا الموديل ديالهم تخرام، تيجيو تري سامبل، فيهم غير هاد الحجيره هادي خضراء الوسط. فوالا النقش ديالهم كيفاش تيجي اولا التخرام ديالهم على حساب كل واش تيسميه. فريمون تيجيو غزالين في اللبسه ديالهم. فوالا الموديل كيفاش تيجي. وحتى البوندونتيف كيجي فيه هاد لو تروك هذا من الفوق اللي فيه هاد البيليير اللي كتخشى في لاشين. دونك تيمشيو تقريبا لو ميم موديل. وبالنسبه لي بوكل نوريكم غير الفيرموار ديالهم والخدمه ديالهم من الداخل. دونك تيجيو تالمون قاصحين ومتانين في الخدمه ديالهم. دونك فوالا كيفاش كيتسدوا. بالنسبه للثمن ديال هاد
لونسامبل هذا 14300 درهم. دونك لو بري ديالو كامل 14300 درهم. بالنسبه لي بوك الثمن ديالهم 8400 درهم، حيت كيف ما قلت لكم راهم متقالين واخا تيبانو هكا سامبل، مي راه الخدمه ديالهم الموديل ديالهم سا برون دو بوا. داكشي علاش دونك الثمن ديال لي بوك بوحديتهم 8400 درهم. البوندونتيف بوحديتها تدير 3600 درهم. ولاشين كيف ما كتشوفوا معايا لاشين تجي هكا، هذا الموديل هذا تيجي شويه عريض، تجي عريضه، الثمن ديالها 2300 درهم. دونك بالنسبه لاشين ما فيهاش مشكل، نتوما تقدروا تختاروا لاشين اللي بغيتو، سواء شوبار الغليظه او الرقيقه. بالنسبه للناس اللي ديجا عندهم دي شين يقدروا ياخذوا غير لي بوكل والبوندونتيف. دونك كيف ما قلت لكم الثمن ديال لونسومبل كامل 14300 درهم. فوالا، الا بغيتو ديروا ليه سكرين، الا عجبكم الموديل وبغيتو ديروا ليه سكرين، سي ان موديل تيجي هكا ديال النخوه وهماوي ديال الحضور. بالنسبه للناس اللي تيبغيو هكا دي تروك سامبل بلا حجر، دونك هذا موديل ديفيرون. السلسله اللي في عنقك ورينا موديل. لا ميساء، بالنسبه للسلسله اللي في عنقي ها هي كيف ما قلت لكم، راه فيها هكا هاد القليبات هادو تيجيو هكا وحده خاويه وحده عامره. الثمن ديالها 3000 درهم. وبالنسبه لهاد لي كولي هادو اللي تيجيو فيهم هكا قشيوشات خفافين بوغ شاك جور، راني ديجا بارطاجيت معكم جوج ديال لي موديل اللي تيجيو هكا على هاد الشكل، وحتى لي بري ديالهم تيجيو ريزونابل. فوالا، هادي تيجيو فيها هاد القشيوشات هادو اولا هاد الوريدات تيجيو هكا سيباري وخفافين، تيتلبسوا بوغ شاك جور. وحتى لاشين باش مخدومين تجي تالمو خفيفه. فوالا كيفاش تيجيو في اللبسه ديالهم. وبالنسبه للثمن ديال هاد السلسله هادي 900 درهم. هادو راهم ديجا اون بروموسيون، فيهم بزاف ديال لي موديل، كاين اللي فيهم جيمات اولا قليبات على حساب، اولا وريدات على حساب لو شوا ديالكم. الا كنتي لا انتريسي، وكاع الناس اللي متابعين معنا لايف، الا كنتو انتريسي بهاد لي موديل هادو غير كونتاكتيونا في الخاص، وان شاء الله نصيفطوا لكم لي موديل ولي بري ديالهم. ولا شين الثانيه حتى هي تقريبا نفس الموديل، تيجيو فيها هكا هاد الدويورات هادو، هاد الوريدات هادو تيجيو على هاد الشكل، فيها 5 الوريدات تيجيو هكا حتى هما سيباري، والسنيسله باش مخدومه حتى هي فرصه رقيقه. فوالا كيجيو زوينين في اللبسه ديالهم، وتلبس حتى قصيره حيت فيها هكا هاد لي زانو ديال القياسات. وهاد الخميسه هادي كتجي من التحت. وبالنسبه للثمن ديال هاد السلسله هادي 1200 درهم. دونك كاينه هادي 1200 واللي فيها وريدات صغار 900 درهم، وهذه اللي فيها هاد القليبات هادو تجي هكا عامره وثقيله شويه في لو بوا ديالها، الثمن ديالها 3000 درهم. دونك الا كنتو انتريسي كيف ما قلت لك غير كونتاكتيونا في الخاص، كاين بزاف ديال لي موديل وكاين فيهم لو شوا. دونك كيف ما قلت لكم دابا غادي نكملوا في لي زارتيكل ديال البلدي. غادي نبروبوزي لكم هاد لابروش هادي اللي تجي على هاد الشكل هذا، تجي لا فورم ديالها هكا اوفال، سي اون روز وحتى هي سيرتي روزاس. فوالا الموديل ديالها كيفاش تجي، فريمون تجي زوينه في اللبسه ديالها. بالنسبه للناس اللي ما تيبغوش يلبسوا دي كوليه تقال اولا هكا دي موديل في الحضور باش ما يديرونجيوهمش، دونك دي بروش كيف ما كتعرفوا راهم تيجيو زوينين وهماويين في اللبسه ديالهم. سورتو هادي تجي هكا فيها هاد لي غوزاس، تيبان هاد لا بريونس ديالهم تجي عاطيه العين. وتحت كيجيو هاد لي تروك هادو نازلين حتى هما فيهم كل وحده فيهم فيها حجره. فوالا كيفاش كتجي الخدمه ديالها من اللور، تجي كلها مغلفه من الداخل، والفيرموار ديالها فيه هاد الشوكه هادي. فوالا دونك بالنسبه للثمن ديال هاد لابروش هادي 14000 درهم، حيت راها ثقيله في لوبو كيف ما وريتكم الخدمه ديالها ولا فينيسيون ديالها. فوالا كيفاش كتجي عريضه من الجنب، هذا هو العرض ديالها، كتجي مغلفه كيف ما قلت لكم من الداخل.
دونك ثقيله في لو بوا، وحتى لي غوزاس كيف ما كتعرفوا تيجيو شويه غاليين. دونك الثمن ديالها 14000 درهم. راها ثقيله، فيها تقريبا اكثر من 20 غرام. ابري عندنا دي بوكل دوغي اللي حتى هما سيرتي غوزات، وحتى هما الموديل ديالهم تري تراديسيونيل هماويين، شي حاجه ديال النخوه بالنسبه للناس اللي تيعجبوهم هكا دي تريك ديفيرون. فوالا الموديل ديالهم كيفاش داير، تجي فيها هكا هاد البلوطه هادي من التحت، فيها هاد الحجره هادي خضراء. هذا سي ان موديل كيف ما تيسميوه فضيله. فوالا كيفاش تيجي هاد لي تريك هذا من الفوق كله سيرتي غوزاس. وهنايا الموديل ديالها كيفاش تيجي هكا بحال الوريده هكا طالعه كاري. فوالا العرض ديالها دونك تيجي هكا بحال درجات، الموديل ديالها تيجي بحال مدرج، وتتجي مغلفه حتى من الداخل. دونك فوالا الموديل ديال لي بوكل. وبالنسبه للثمن ديالهم 25000 درهم و500. دونك حتى هما راهم متقالين في لو بوا وسيرتي غوزاس. الثمن ديالهم 25000 درهم و500. دونك فوالا الموديل اللي عجبكم وكنتو انتريسي بيه، ما عليكم غير ديروا ليه سكرين. وكيف ما قلت لكم الثمن ديالو 25500. دابا وصلنا لديرني ارتيكل. دونك كاين عندنا هاد السطوار هذا اللي كيف ما كتشوفوا معايا الموديل ديالو. هذا تيجي فريمون تري شيك، شي حاجه تري تراديسيونيل بالنسبه للناس اللي تيبغيو هكا لي موديل تري ديفيرون. فوالا الطول ديالهم خدم بهاد السلسله هادي شوبار الكبيره اللي تيجي هكا اون روز، فيه هاد لي تريك هادو من الجناب اللي تيجيو هكا فيهم هاد لي كولور هادو، وفي هاد الحجيرات هادو من الجناب على الطول ديالو. فوالا كيفاش تيجي. وهنايا لتحت تيجيو فيه هاد الوريده هادي تجي مسيختيه بلي غوزاس. وهاد الخميسه هادي حتى هي فيها هكا دي غوزاس الوسط. وهذا هاد النقش هذا اللي تيجي هكا فيه هاد لابانتور هادي. فوالا الموديل ديالها وتجي مغلفه حتى من الداخل، تجي تالمون ثقيله في لو بوا ديالها. وكيف ما كتشوفوا معايا سي ان موديل دي سوطوار لي تري ديفيرون، وتيجي هماوي وفي اللبسه ديالو ديال النخوه. دونك بالنسبه للثمن ديال هاد السوطوار هذا 38000 درهم و800. كيف ما كتشوفوا معايا راه ثقيل وحتى الخدمه ديالو. دونك كيف ما قلت لكم الثمن 38 و800. بالنسبه للناس اللي تعجبوهم هاد لي زارتيكل هادو يمكن لكم ديروا ليه سكرين وابري كونتاكتيونا في الخاص، اولا بغيتو نصايبوا لكم ان موديل بحالو ويكون شويه خفيف عليه في لو بوا. دونك كيف ما قلت لكم الثمن ديال هاد السطوار 38800. دونك هكا غادي نكون وصلنا لو ديرني ارتيكل ديال اللايف ديال اليوم. كنتمنى ان كاع لي زارتيكل اللي بارطاجينا معكم يكونوا نالوا اعجابكم، وان شاء الله على بروشين فوا. تنبغي نقول لكم ميرسي بوكو على ميرسي بوكو اللي بقيتو معنا اللايف كامل، وشكرا بزاف على لي كومونتير ديالكم وعلى لي لايك ديالكم. ان شاء الله نضرب لكم موعد الاسبوع المقبل تقريبا في نفس اليوم وفي نفس الساعه هكا باش نشوفوا معكم دي زارتيكل جداد ودي موديل جداد. تبارك الله عليكم كاملين، وشكرا بزاف على المسانده ديالكم والدعم ديالكم. شكرا بزاف على التشجيعات ديالكم. شكرا بزاف الناس اللي كيديروا معنا البارطاج والناس اللي كيشجعونا في دي ميساج بريفي. دونك ان شاء الله في انتظار طلباتكم واقتراحاتكم. كيف ما كنقول لكم حنا بجوت خي طريقي دائما عند راهم اشارتكم. دونك تبارك الله عليكم كاملين وبون سواري ا توس.